بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. كما نسأله سبحانه وتعالى أن يهب لنا ولكم من فضله ومن رحمته، فإنه لا يملكها إلا هو. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته في هذه الدقائق عن ثلاثة أمور. الأمر الأول، سنتحدث عن فاتحة العام. الأمر الثاني، نسأل الله يرزقنا وإياكم مع فاتحة هذا العام التوحيد والإيمان ويرزقنا فيه التقوى. حين بنتكلم عن ثلاثة خصال هذه. والثالثة عاشوراء. بالنسبة للأمر الأول هو يأخذ 7 دقائق في الحدود هذه. أولا، الله أخفى القبول حتى يبقى الإنسان على وجل. قال الله كريم، ليش ما يقبل الله منا؟ الإنسان يعمل والله كريم. نعم الله كريم، لكن العمل يعتريه نقص في التقوى وخلل في العمل وتفريط. وليش ما تخاف؟ ولهذا شوف في ناس يا جماعة يصلون ينقر صلاة نقر الغراب. هذا اتقى الله في عمله، هذا بيقبل الله منه. أليس الرسول قال للرجل اللي صلى مثل هذه الحالة قال له ارجع فصلي فإنك إيش؟ لم تصلي. القبول أخفاها الله، يبقى المؤمن على وجل، ما يدري قبل الله منه أو لم يقبل منه، ما يدري الله راض عنه أو ليس راض عنه. عام كامل مضى، عندنا حسنات ما ندري قبلت ولا لا، وعندنا سيئات ما ندري غفرها الله لنا أم لا. المؤمن ليش ما يخاف؟ ولذلك يا أيها الكرام، الله فتح لنا باب التوبة حتى يبقى الأمل. أكمل الخلق عند الله أكملهم توبة، يجيبها بشروط التوبة 6. التوبة لا شروط 6. ولذلك أكمل الخلق أكملهم توبة وأكثرهم استغفار. شوفوا نبينا محمد كان يستغفر في المجلس 70 مرة 100 مرة في المجلس الواحد. كم يجلس في اليوم مجالس؟ بعضنا يا جماعة يمر عليه اليوم كامل عام كامل لا استغفر الله، ما يستغفر، قليل الاستغفار، وما يكاد الإنسان يخلو من ذنب. من الذي ما شاء؟ ولذلك أكمل الناس أكملهم توبة. شوفوا بالنسبة لشروط التوبة، أذكر لكم شرط واحد عشان ما أطيل عليكم إياه. يقول واحد، يقول كنت أنا في مجلس فيه ناس كبراء وردت أشرب الشمة وما قدرت أطلع الكيس هذا أشرب الشمة قدامه. كيف السواء. المهم يقول بحثت لي عن مكان أشرب الشمة فيه، ما وجدت أكرمكم الله إلا دورة المياه. قال واضطريت أني أدخل دورة المياه وأشرب الشمة في المكان هذا. قالوا كبرت علي نفسي. يعني العمل، شوف هذا العمل الخبيث هذا، لو ما هو خير، لو في خير كان أنا قدرت أشرب قدام الناس والله لا أتوب. فمنعه من المعصية هذه خوف الملامة. لابد تكون توبتك لله، ما يصلح علشان الناس يلوموني، أستحي من الناس، خوف الملامة، خوف المذمة. لا، لابد تكون توبتك لله. الأمر الثالث أيها الكرام، الأعمال بالخواتيم. لابد حتى ما يغتر الإنسان. شوفوا الأول القبول مخفي، تبقى وجلان ما تدري قبل ولا لا. والتوبة مفتوح لك عشان يبقى الأمل، لأنه لو انسد عليك باب التوبة ترى يزيد شرك. والثالثة الأعمال بالخواتيم، خاف إيش يختم الله لك، خير ولا لا. ولهذا الأعمال بالخواتيم. وأذكر لكم عليها 4 مواقف.
شوفوا، من طاب باطنه طاب عمله طابت نهايته، واللي يخبث عمله تخبث نهايته. إذا طاب أسفل الإناء طاب أعلاه، وإذا خبث أسفل الإناء يخبث أعلاه. ولذلك شوفوا أيها الأحبة الكرام، المؤمن إذا عمل الخير يشرح الله صدره، والثانية يجعل الراحة والسرور في قلبه، والثالثة يجعل الله في وجهه نور. والكافر يضيق صدره، وبعدين الكآبة والهم والحزن في قلبه، والثالثة في وجه ظلمه. وعند الموت تفوح رائحة أهل الخير وتفوح رائحة أهل الشر. والله إن واحد يقول من العلماء عرضت عليه امرأة الزنا امتنع ورقد، رأى في المنام قال إن الله بيطيبك حي وميت، بما أنك تركت المعصية هذه. يقولون كانوا يشمون منا رائحة المسك، يقولون يا أبو فلان ما شاء الله ريحة المسك ما تفارق، ليه جايب المسك هذا؟ قال والله ما مسيت طيب، والله ما مسيت طيب. ولما كثر طيب قالوا طيب فيش الطيب هذا اللي نشمه دائم فيك؟ أخبرهم بالحال هذا. لذلك عند الموت تفوح رائحة أهل الخير مسك، وتفوح رائحة أهل الشر أنت الرائحة وجدت على وجه الأرض شم الملائكة، وأحيانا شم الخلق، شم الرائحتين. وفي القبر إذا دخل الإنسان القبر يأتيه عمله في أحسن صورة وفي أحسن ريحة، أحسن قال والله إن وجهك يأتي بالخير ورائحتك طيبة. من أنت؟ قال أنا عملك الطيب. والعكس قال والله إن وجهك ما يجي بالخير ورائحتك ما هي طيبة. من أنت؟ قال أنا عملك الخبيث. ويوم القيامة وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. في سورة القيامة وجوه يومئذ ناظرة، في وجهها نظارة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة، في وجهها كآبة، يظهر في وجهها كآبة، لأن الإنسان اللي عنده مشكلة والله إني لقيت اليوم فلان والله إن وجهه ما هو بزين، أكيد عنده مشكلة. فوجوه أهل الشر يوم القيامة عليها كآبة وعليها ظلمة، وأولى أهل الخير. شوفوا يا جماعة، أنا ذكرت اليوم في كلمة قال يا ابن الحلال والله إنك تخوف، جيت من أخبار القيامة ذي والله أنها تخوف. شوفوا يا جماعة، لا خوف على المؤمن لا عند الموت ولا في القبر ولا يوم القيامة. كل الأخبار اللي نسمعها عن العذاب اللي في الموت وفي القبر وفي يوم القيامة هذه لأهل الشر. أما أهل الخير لو أن الوقت يسمح لذكرت لكم أهل الخير يا جماعة. سبحان الله، إذا دنت الشمس من رؤوس الخلائق هم في الظل، هم يقول في ظل يوم لا ظل، لا حر لا جوع ولا خوف، لا عند الموت ولا في القبر ولا في القيامة. سرور لعلمكم الأخبار اللي نسمعها في القبر هذه لأهل الشر، للمجرمين اللي ما بيصلون اللي ما بيخافون الله، هذا العذاب عليه. هذا الأمر الأول. أما الأمر الثاني أيها الكرام التوحيد. الله يجعلنا وياكم الموحدين. التوحيد، التقوى، الإيمان. أما التوحيد الله يجعلنا وياكم الموحدين. أثره لا قيمة لسائر العبادات بدون توحيد. ما معك توحيد ترى والله ما معك قبول. والله يا جماعة اللي عقيدته فاسدة لا تقبل لا صلاته ولا صيامه ولا سائر عمله. العقيدة فاسدة، يستغيث بغير الله ويسأل غير الله. طيب وش الحل؟ ينبغي للمسلم أن يصحح عقيدته
وأن يعلم أن النافع والضار هو الله وحده. وإذا تحقق الكلام هذا إن النافع والضار هو الله لا يخاف إلا الله، ولا يسأل إلا الله، ولا يستعين إلا بالله، ولا يتوكل إلا على الله. ولذلك إذا ما تحقق الأمر هذا لم يتعلق القلب بالله، لأن الآن النافع إبراهيم قال هل يسمعونكم إذ تدعون؟ قالوا لا. ينفعونكم يضرركم؟ قالوا لا. بس وجدنا آباءنا كذلك. إيش النافع والضار هو من؟ الله. إذا تحقق الكلام هذا في القلب ترى تلتمس لا يمكن أن تلتمس رضا الناس في سخط الله. إذا أيقنت أن النافع والضار هو من؟ هو الله. وإذا كان فعلا، ولهذا يا جماعة شوفوا الكلام هذا، التوحيد هذا، التوحيد ليس بالأمر السهل إنك تحققه، صعب. النافع والضار هو من؟ شوف ابن عباس لما كان رديف الرسول على الحمار ماذا قال له؟ قال واعلم أن الأمة لو اجتمعوا كلهم ينفعونك بشيء لم يكتبه الله لك ما ينفعونك، ولو يجتمعون كلهم الخلق يضرونك بشيء لم يكتبه الله عليك ما يضرونك. إذن من النافع؟ من الضار؟ هو الله. إذا تحقق الكلام هذا في القلب حقيقة، ما هو كلام، لا يمكن أن يتعلق القلب بغير الله. ومن هنا أيها الكرام الرسول لما كان معاذ مع الحمار قال له إيش؟ قال أتدري ما حق الله على العباد؟ قال الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. شوف الشيخ حافظ الله يرحمه، حافظ الحكم، قال اعلم بأن الله جل وعلا لم يخلق الخلق هملا، ما خلقهم عبث. في سورة القيامة أيحسب الإنسان أن يترك إيش؟ سدى، يعني لا يؤمر ولا ينهى. لا، ما خلقنا الله كذا سدى، خلقنا بل خلق الخلق ليعبدوه. والثانية في شرط ثاني وبالألوهية وحدوه. الكفار قالوا من خلقكم؟ قالوا الله. من اللي خلق السماء والأرض؟ الله. لكنهم يصرفون حق الله لغير الله، وما يؤمن أكثرهم بالله إلا هم مشركون. إذا تصورنا هذا وتحقق التوحيد وسلم من نواقضه، لأن التوحيد له نواقض ناقض التوحيد، يعني اللي يقول يا حسين ولا يدعو غير الله ولا يستغيث به ينقض لا إله إلا الله، لأنه يقول لا إله إلا الله، لا معبود بحق إلا الله. لكن لابد من تحقيقها، لابد من تحقيقها حتى ما يدخل فيها شرك. طيب إذا حققناها، أول شيء إذا تحققت يقبل الله عملك. والثانية عند الموت، من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. وبعدين عند القبر كأني بأهل لا إله إلا الله ينفضون عن رؤوسهم التراب. أهل لا إله إلا الله ينفضون عن رؤوسهم التراب ويقولون الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. لعلمكم لا وحشة لا خوف لا حزن على المؤمن لا عند الموت ولا في القبر ولا عند الحشر، لأن الملائكة إذا جاء الحشر خروج من القبور إذا جاء الحشر سبحان الله أيها الكرام تستقبل الملائكة عند القبر لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. وعند الموت تنزل عليه الملائكة إن الذين قالوا ربنا لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. طيب ويوم القيامة ابن آدم لو لقيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لقيتك بقرابها مغفرة، بس تجي موحد. الأمر الثاني الإيمان، الله يرزقنا الإيمان يحقق لك سعادة الدنيا والآخرة إذا دخل في القلب حقيقة. الإيمان هذا إذا دخل في القلب حقيقة يحقق لك سعادة الدنيا والآخرة. لكن شوفوا والله لو وكلنا الله لأنفسنا ما نسلم،
ولا نؤمن ولا نقول لا إله إلا الله. شوفوا رسولنا محمد عليه الصلاة والسلام 13 سنة 13 عام وهو في مكة يقول يا قوم قولوا لا إله إلا الله. قال أجعل الآلهة إله واحد. هو يقول لهم قولوا لا إله إلا الله تفلحون. قالوا جعل الآلهة. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. ترى ما هو بسيط تقول لا إله إلا الله. تشوف أنها بسيطة الآن والله صعبة. والله الرسول مكث بين أظهر الكفار سنين. يا جماعة قولوا لا إله إلا الله. قالوا لا أجعل الآلهة. رفضوا يقولونها. ولهذا شوف النبي صلى الله عليه وسلم كان حزين إن الناس ما يسلمون. ليش ما يسلمون؟ وغضبان على الكلام هذا. يقول الله لا في أول سورة الشعراء طاسيم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشاء ننزل عليهم آية من السماء فظلت أعناقهم لها خاضعين. يقول الله لو نريد إنهم يسلمون نجبرهم على الإسلام جبر. ولو شاء أن الرسول كان حريص إنه ليش ما يسلمون. يقول الله ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. لو علم الله فيهم خير ترى بيسلمون. ليش يا جماعة؟ فيه ناس سجاياهم لا تقبل الخير ما تقبلها لو تجيب له كل آية. ولهذا ذكر أمرين الله لو شاء يسلمون الناس كلهم هذا واحد. والثانية لو شاء ينزل آية من السماء ظلت أعناقهم لا خاضعين. لكن اقتضت حكمته إنه يجعلها بالاختيار. ودك تسلم ودك ما تسلم. ودك تأتي تصلي الله يحييك وتنجو من العذاب. ودك تكبر راسك وتكبر المخدة وتقعد لا تصلي بحسبك الله. من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني ضاع. ومن حاسب نفسه ودان نفسه عمل لما بعد الموت نجا. فالله سبحانه وتعالى في سورة النحل ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. آية يقول ما أبغى أسلم. ولعلمكم أيها الكرام الله سبحانه وتعالى اليهود لما قال خذوا ما أتيناكم بقوة اللي هو التوراة قالوا لا فنتق الله الجبل فوق رؤوسهم وسجدوا السجدة اللي على القرن. كانوا يسجدون على قرن الرأس عين في الأرض وعين فوق لأن الجبل فوق رؤوسهم قدوا منتوك قدوا فوق رؤوسهم خذوا ولا قالوا آمنا فأسلموا بالقوة ما هو. فالله لو يريد نسلم كلنا نسلم. ولو أراد إنه ينزل يعاقب لو الواحد يعني الآن أنت ما بتصلي تنزل عليك عقوبة مباشرة إيش يحصل له؟ يجي اليوم الثاني هو أول واحد في المسجد. والله يا جماعة في حكم أنا كنت في هيئة الأمر المعروف مسكنا عمالة أيام زمان وكان في جلد وحكم عليهم بالجلد. العمال هذولا حكم عليهم بالجلد. والله يا جماعة أنا شفتهم بعيني إن ثاني يوم إنهم وراء الإمام يصلون والله إنهم يصلون وراء الإمام هذول اللي ما كانوا بيصلون. مع الأذان كانوا محضرين في الروضة. شفت كيف الله لو يعاقبنا والله نصلي كلنا لكنه جعلها مفتوحة ودك تصلي ودك ما تصلي. لكن يوم القيامة ما على كيفك. هنا تقول والله ما بصلي لكن هناك لا. يقول الله انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. حسبنا يقول والله ما قوم يجد نفسه يجري جريان إلى النار وما يتحكم في أعضائه. انطلق قام ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الكل واقف ما أبي والله ما بقوم. تجد نفسك واقف
وتجد يقول الله سبحانه وتعالى كأنهم إلى نصب يوفضون، يخرجون من الأجداث سراع، يخرجون من القبور يجرون جري، ما في يمشي كذا والله ما بقوم ولا. تجد نفسك في أرض في المحشر في القيامة يتغير الوضع تماما. هنا تقول الله عندك اختيار، لكن هناك ما في اختيار، ما في اختيار. انطلق إلى النار تنطلق، قم تجد نفسك واقف، حتى لو كنت مشلول تجد نفسك واقف. يوم يقوم الناس لرب العالمين. ولذلك الآن تصورنا إن الإيمان منحة من الله. الله ينظر إلى قلبك، إذا رأى في نفسك إنك تحب الخير تبغى الخير نور الله قلبك، نظر إلى قلبك وسجيتك ما تبغى الخير وما تريده ما بيوفقك. شو هكذا فيه ناس سجاياهم لا تقبل الخير، يقول الله ولو جاءتهم كل آية لا يؤمنون بها. تجيه الآيات وما شوفوا الآيات اللي سمعتمها ولو شاء ربك لآمن، قال في آخرها وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. ما ينفع، ما في خير، ما شرح الله صدرك. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره، واللي ما يبغى الخير يجعل صدره ضيق. إيش؟ وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. طبعا شوفوا يا أيها الكرام، إذا آمنا يقول الله من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. إيمان، الله يرزقنا الإيمان. والله الإيمان يا جماعة هو اللي يسوقك للصلاة وللصيام لطاعة الله، الإيمان. والله وعد وأقسم قسم إن من آمن وعمل صالح إن بحي حياة طيبة. ما هي التمتع تأكل وتشرب، لا لا لا. نبينا محمد كان اختار الله له صحابته خشونة العيش، كان يربط الحجر على بطنه من الجوع، لكن الإيمان في قلوبهم زي الجبال. الإيمان في القلوب زي الجبال، ويربطون على بطونهم الحجر من الجوع، لأن أهم شيء الحياة الطيبة كما قال ابن تيمية جنتي جنتي في صدري، في القلب، هي في القلب ما هي. ما أنا ذكرتكم في بداية الحديث إن الله إذا طاع الإنسان ربه إن الله يشرح صدره ويجعل الروع والراحة والطمأنينة. الحياة الطيبة هي انشراح في الصدر وطمأنينة، ويرقص طرب كذا فرحان بالخير. لعلمك هذا إيمان، ترى تجد راحة في قلبك. يقول لو يعلم الملوك وأبناء الملوك ما في قلوبنا من الراحة والطمأنينة جالدونا على ابن السيوف. لأن العيش يا جماعة والراحة ما هي في الأكل، ترى الأكل مفتاح الدنيا والشبع، والجوع مفتاح الآخرة. إذا جاءت النفس رشدت في العبادة، وإذا شبعت كسلت ما عاد تقدر تقوم. ومن هنا هذا الإيمان. طبعا الحديث طال، أنا سأنتقل الموضوع الثالث والأخير، حديث عاشوراء. عاشوراء سبب صيامه واحد، ثواب صيامه سبب المخالفة. ليش نصوم يوم قبله أو نصوم يوم بعده؟ ليش؟ أما سبب صيامه هذا اليوم هو يوم السبت القادم. والعجيب أن المؤمن يتذكر موسى في هذا اليوم اللي هو يوم السبت، يوم 10. في مثل هذا اليوم خرج موسى معه 600,000. قال الله وأوحينا إلى موسى أن أسري بعبادي ليلا إنكم متبعون. أسرهم بالليل ويعبر بهم من مصر مع البحر الأحمر إلى بلاد الشام. وفرعون هذا الرجل قال أنا ربكم الأعلى، هذا واحد. والثانية قال ما علمت لكم من إله غيري، ادعى الألوهية وادعى الربوبية، قال إنه إله وقال إنه رب. وبعدين استحيا النساء وأفسد، تجبر وأفسد. وقال فرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد
وخرجوا. وقال فرعون يقول الله فأتبعوهم مشرقين. سبحان الله، أرسل في المدائن حاشرين، جمع 1,600,000، 3 أضعاف. هذا لك 600,000 وهذا 1,600,000. وجيش عرمرم جاي مقبل بحده وحديده. ولما شاف أصحاب موسى قال الله قال أصحاب موسى إنا لمدركون. إذا عاش ذليل يبقى ذليل يموت. قال والله رحنا فيها إنا لمدركون. لكن الإيمان ما يتزعزع. قال موسى كلا إن معي ربي. عشت النافع والضار إن معي ربي سيهدين. طبعا ما يدري والله منين بتنحل. قال الله له وفي يده العصا، قال اضرب بعصاك البحر. هم واقفين عند البحر، خلاص البحر أمامهم، وفرعون مقبل بالجيوش هذه الهائلة مقبل عليهم. وسبحان الله أيها الكرام، ضرب موسى البحر يقول الله فانفلق فكان كالطود العظيم، كف الماء كالجبال. الطود هو الجبل، يعني تخيل الماء انه ينكف لين يصبح فوق كالجبل العظيم. و12 طريق، ترى 12 طريق على عدد الأسباط بني إسرائيل، لأنهم 12 و12 وطبعا ما هو يقول إن الخوف مع الخوف تنطلق الساقين. إذا انطلق السيقان تعرف اللي حس بالموت. وانطلقوا مع هذا المكان. وسبحان الله أيها الكرام، لما رأى فرعون البحر من كف زي الجبال وقف مع فرس كبير ضخم من فحول الخيول، وكف الفرس. فنزل جبريل على أنثى الفرس درمكة اللي تريد الفحل. أول ما شم الفرس الأنثى هذه وراه، طبعا الجيش وراه ترى في لحظات ترى، وهو يحجم بالفرس والفرس يسحبه، جرح البحر. وقال الله اترك البحر راهو، اتركه زي ما هو لا تضربه، حتى تكامل خروج موسى وقومه. وشوف كم ممكن يأخذون. وتكامل فرعون وقومه ورجع البحر عليهم. يقول الله فاليوم ننجيك ببدنك. أنجى الله المؤمنين وأهلك المجرمين. ولا إله إلا الله. فموسى صام هذا اليوم. والنبي صلى الله عليه وسلم دخل المدينة ووجد اليهود يصومونه. قالوا ليش تصومونه؟ قالوا هذا يوم أنجى الله فيه موسى وقومه وأهلك فرعون وقومه والعاقبة للمتقين. أما ثواب صيامه تصومه يكفر الله السنة اللي قبله، السنة الماضية كلها. عندك فرص في المغفرة. تصوم اليوم هذا وترى ما في غير الصيام، لا تعمل احتفالات ولا أحزان. في ناس يعملون يوم عاشوراء معروف ايش يعملون، أحزان ويضربون ظهورهم والويل والثبور ما ادري من الكلام الفاضي هذا. وأيضا أيها الكرام في ناس يعملون احتفالات ولكن لم يرد إلا صيامه شكرا لله على أن الله أنجى المؤمنين وأهلك الكافرين. بقي قال الرسول إن بقيت إلى قابل لأصومن 9 مع 10. ليش؟ لأن في ناس يا أخواني يقلدون الكفار. الرسول قال لتتبعن سنن من كان قبلكم حتى لو يدخلون الجحر الضب تدخلونه. شوف الشعر كذا يقزون الشعر كذا وبعدين والله يا جماعة يحط لك المهم لحيته كذا بطريقة كذا قازنها بشكل لا هم ربها لا لله، ويتشبه بهذا للكفار في قزاتهم. يوم يحلقونها ويوم يربونها ويوم يقول بشعرك فوق كذا ويوم ينزلها كذا. المهم ما يدرون ايش يسوون في أعمارهم. فنهى التشبه بالكفار لا في أخلاقهم ولا في عاداتهم ولا في أعيادهم ولا في معتقداتهم، نخالفهم. فلهذا ابن تيمية الله يرحمه كتب كتابه العظيم اقتضاء الصراط المستقيم مخالفة أصحاب الجحيم. تبغى تمشي على الصراط
تخالف أصحاب الجحيم، ما تسوي زيهم. من تشبه بقوم فهو منهم. التشبه في الظاهر محبة في الباطن، خطيرة جدا. أي واحد يقلد شخص يحبه، أي واحد يقلد شخص في حركاته، في ظاهره، في باطنه، هذا يحبه. ومن أحب قوم يحشر معهم. نسأل الله أن ينور لنا ولكم. اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع كلامنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. نسألك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام بكل اسم هو لك أن تجعل هذا العام فاتحة خير علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا فيه الإيمان، ترزقنا فيه التوحيد، ترزقنا فيه التقوى وفعل الخيرات، ترك المنكرات. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تهب لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وجميع المسلمين رحمة من عندك ترفع عنا وعنهم وعن المسلمين كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. إلهمنا رشدنا، اكفنا شر أنفسنا وشر سيئاتنا وشر الشيطان وشركه وشركه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.